والآن في الشأن الإسرائيلي. سلطت الصحف الإسرائيلية اليوم الضوء على قرار تعيين القائد العام الجديد للشرطة الإسرائيلية جال هيرش والانتقادات التي عقبت التعيين، حيث أثار هذا القرار جدلا واسعا جراء سجل هيرش الملطخ بالإخفاقات في حرب لبنان الثانية، وبين اعتباره ليس من ضمن صفوف الشرطة. ولمتابعة هذا الموضوع معي في الاستوديو مراسلنا السياسي فالح حبيب. مرحبا بك. دعنا نقول لماذا كل هذه الضجة حول تعيين هيرش؟ قبل أن أجيبك على سؤال دعني فقط أنوه أنه للتو انتهت جلسة ما يعرف بمجموعة الجنرالات السابقين المتقاعدين والحاليين في الشرطة الإسرائيلية، وقد صدر عنهم بيان واضح شديد اللهجة يدين هذا التعيين. ومن جهة أخرى هم تحدثوا بشكل واضح أنهم سيتوجهون إلى لجنة تيركل، وهي تلك اللجنة التي تعنى في شؤون التعيينات على صعيد الموظفين الكبار في إسرائيل. بلا شك هم سيتوجهون إلى هذه اللجنة بطلب واضح وهو إلغاء هذا التعيين. كما هو واضح فراس، يعني هنالك من تحدث من داخل الشرطة الإسرائيلية بأن هذا التعيين هو تعيين أهبط عليهم من الخارج في الوقت الذي نتحدث فيه عن قائد في الجيش الإسرائيلي، قائد في الاحتياط للجيش الإسرائيلي، كان قد أخفق أو سجلت هنا وهناك، على الرغم من أن لجنة فينوغراد لجنة تقصي الحقائق التي بحثت هذا الموضوع بعد حرب لبنان الثانية بيضت صحيفته، بمعنى لم تتم إدانته بأي تقصير أو إخفاق مهما كان. ولكن هنالك بعض من ذوي العائلات الثكلى من الذين تم دعنا نقول العائلات الثكلى خرجت ضد هذا التعيين أيضا، وهي تتحدث عن أنه أخفق، لهذا هو لا يملك لا يليق أن يكون في وظيفة إدارية من هذا القبيل على مستوى عالي. وهم يتحدثون بشكل واضح أنه أيضا لا توجد لديه الكفاءات والخبرة الكافية، لديه القدرة لا توجد لديه الخبرة الكافية لقيادة الشرطة الإسرائيلية، خاصة والحديث يدور عن أن وضع الشرطة حاليا هو وضع مزري للغاية. فراس، نحن كنا قد تحدثنا مرارا وتكرارا عن الكثير من التحقيقات في كل ما يتعلق بقضية الاغتصابات وكل الشذوذ الجنسي والفساد إلى آخره داخل جهاز الشرطة. لهذا جلعاد إردان كان منذ البداية يريد شخص ليس من داخل الشرطة وإنما من خارج الشرطة، وبالتحديد من الجيش لما يملكه الجيش من قوة انضباط ونظام. هذا ما أراده من جال هيرش، هذه ليست المرة الأولى دعنا نقول بلا شك، وهذا ما يسعى إليه إردان في هذا التوقيت. دعني فقط أقول فراس بأنه على الرغم من هذه الضجة الإعلامية والجماهيرية كان هنالك تعيينات من هذا القبيل. دعني فقط أذكر أنه ليس ببعيد حاخام الجيش الإسرائيلي الحالي رافي بيريتس كان شريك في حادثة من خلالها راح ضحيتها دعنا نقول شخصين في حادثة ما يتعلق بوحدة 969 وجراء هذه الحادثة بلا شك، ومن خلال خلل فني تقني وتم تعيينه بنهاية المطاف. يعني لجنة تيركل، وهي تلك اللجنة التي أيضا تقدم توصيات بنهاية المطاف للحكومة، على الرغم من أن لديها حق النقد إلا أنها لا توجد لديها أسنان، بما معنى لا يمكن أن تبطل مثل هذا القرار بحالة إذ ما تم المصادق عليه من قبل الحكومة وكذلك وزير الأمن الداخلي. نقول وأصابع الاتهام وجهها أيضا لوزير الأمن الداخلي لجلعاد إردان في نهاية المطاف. بلا شك فراس، لأنهم هم يحملونه مسؤوليات كيف يمكن في هذا التوقيت بالذات الذي بأمس الحاجة فيه جهاز الشرطة لشخصية قيادية كاريزماتية قوية نمت من داخل الشرطة. هي يعني في الوقت الذي نتحدث فيه عن شخصية مثل مفتش الشرطة العام، هو شخصية ملتي شخصية، بمعنى لديها شخصية لديها تعدد وظائف. هي من جهة تكون مسؤولة عن كل ما يتعلق في شؤون الاستخباراتية داخل الشرطة، جهاز التحقيقات، كل العملية، حرس الحدود، عمليات الوحدات الخاصة إلى آخره. كل هذه المهام
تتركز بنهاية المطاف لدى شخص واحد ووحيد. هذا الشخص يجب أن يكون لديه الخبرة الكافية في جهاز الشرطة. هذا ما تتحدث عنه جهات عديدة داخل الشرطة، وهذا ما كنت قد تحدثت عنه منذ بداية هذه المداخلة. هل ترى وزير الأمن الداخلي يغير رأيه بهذه القضية ويعود بهذا القرار؟ حتى هذه اللحظات وبناء على تصريحات جلعاد إردان وشخصيات مقربة منه، هو توقع هذه الموجة، موجة الغضب العام في الشارع الإسرائيلي. قد يكون هذا ما رغب به، ولكن أنا أستبعد ذلك تماما. فراس هو ما أراده هو أن تكون هنالك موجة من الغضب، موجة عابرة، نوع من كزوبعة في فنجان لا أكثر. هذا على ما يبدو ما توقعه على الأقل جلعاد إردان. هو لم يتوقع على ما يبدو موجة من هذا القبيل كبيرة جدا وصلت أصداءها من أقصى البلاد، من أقصى شمال البلاد إلى جنوبها. اليوم أيضا تحدث الكثير من العائلات الثكلى من ذوي ضحايا الجيش الإسرائيلي، والذين كان قد قادهم في حرب لبنان الثانية جال هيرش. هم أيضا يتحدثون بشكل واضح أن هذا التعيين هو تعيين غير منطقي، يجب إلغائه غير أخلاقي، حتى أن هذا التعيين من عائلات الثكلى بلا شك. فراس هم أيضا ذهبوا إلى التطرف. نعم، على ما يبدو هذه القضية لن تنتهي في هذا اليوم. فالح حبيب مراسلنا السياسي، شكرا جزيلا لك. والآن ننتقل إلى موضوع آخر. قال الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي